أصحابي، تعالوا مع بعض نصلح حاجاتنا في الحديقة بتاعتنا وفي البيت الجميل بتاعنا، ونشوف صاحب البيت هيصلح بيته ازاي. يلا بينا نشوف مع بعض. يلا بينا. هنا صاحبنا عايش في مدينة كبيرة جدا فيها شوارع كتير، فيها زحمة وفيها حيوانات كتير. هو دلوقتي نفسه ينقل لمكان يكون فيه جناين وحدايق وحاجات جميلة خالص. My name is Austin, بيكتب and جواب I'm your لعمه neighbor. الجميل عشان يقدر You have يعيش معاه. inherited a beautiful mansion on a lovely farm. Come see the place I'm sure you'll love it. Austin, without a moment's hesitation, you go there. وادينا هنشوف دلوقتي صاحبنا هيروح يعمل ايه. هنسمي صاحبنا اسمه عمر. اوكي، شوف عمر. هاي عمر، ازيك يا عمر؟ هتقابلوا بقى هنا بقى تحديات كتير جدا بقى، زي ما انتوا شايفين. الجنينة مكسرة، النافورة بايظة، الشجر مش كويس، الورق كتير على الأرض. هو هيبدأ بقى عايز يصلح كل الحاجات دي ويخليها في أحسن شكل وأحسن صورة. هيعمل ايه؟ شفت بقى هو بيحلم بالنافورة شكلها جميل ازاي. هنشوف اللعبة هتطلب منه ايه. لازم يجمع 16 تفاحة عشان خاطر يقدر يصلح الجنينة. تعال نجمعهم معاه. ادي اول 3. اوكي، ودي كمان 3، ودي كمان 3، ودي كمان 3. فاضل لنا 4، نجيبهم 4 ونقدر نصلح الجنينة. فاضل لنا واحدة يا صحابي، فاضل لنا واحدة بس. ساعدوني يا أصحابي نجيب واحدة. إيه، القنبلة فجرناها جابت لنا كل اللي إحنا عايزينه. المهمة بتاعتنا كومبليتد. Wow. واو، دوت. بدأنا نجيب الكراسي يا صحاب. تختار معايا كده نجيب إيه أحسن لون. الله، دي جميلة قوي. أنا هختار دي يا صحاب. جميلة، حلوة قوي. شفتوا بقى، هي بقت شكلها احسن بس لسه فاضل لها حاجات كتير. تفتكروا نشيل بقى الحاجات اللي على الارض دي؟ اوكي، تعال نشيلها مع بعض. هنجمع 27 توتاية عشان نقدر نشيلها. اتنين، 3. الله، قربنا يا اصحاب. ولا لسه بدري شوية؟ اعتقد لسه بدري شوية. كده قربنا خالص. فاضل 7. جبنا 3 اهو. كده فاضل 4. فاضل 3. ايه، فوزنا يا اصحابي، فوزنا. ويل دان، برافو عليكم، انتوا Wow. ساعدتوني كتير. ممتاز. اوكي.
غلطنا ريتراي. صاحبنا بيحلم حلم فظيع، لازم نساعده. نختار ده. برافو برافو كده، عارف يعوم. نختار ده. بصينا يطلع يعوم عوم. ايه، فاز. كسبنا 100 دهباية، ممتاز. بقى عندنا فلوس كتير، نقدر دلوقتي نصلح كل الحاجات اللي في الأرض دي. في الحيوانات، في فران، فار يا صاحبي، الحقوا الفار. استنى كل الحاجات اللي بتحصل على الأرض تتساوي ازاي. مين فينا بقى بيساعد ماما تشيل الحاجات الوحشة دي من على الأرض؟ ولا كلنا بنحط حاجات وحشة على الأرض؟ تعال نساعد صاحبنا يكمل الجنينة بتاعته. ممتاز، جميل خالص خالص خالص. قربنا نخلص يا أصحابي، قربنا نخلص. جمعنا كل ورق الشجر، فاضل لنا التفاح. 3 تفاحات ونفوز. ممتاز. واو. الله، النافورة شكلها جميل. تعالوا نختار شكل النافورة مع بعض. الله، دي شكلها جميل قوي، ودي شكلها جميل قوي قوي قوي، ودي حلوة خالص. انا هختار دي يا اصحابي. العمال هيبنوا لنا نافورة جميلة فيها مية كتيرة. الله، شكلها جميل. صاحبنا بقى نفسه دلوقتي يعمل ايه؟ يزرع زرع جميل وشجر جميل وورد. تيجوا نساعده؟ تعالوا نساعده في كمان. نجيب 50 توتاية و50 ورقة شجر، أو 50 توتاية و50 وردة. اوكي، معانا 25 حركة، يبقى لازم نجري بسرعة بسرعة بسرعة. اوه، واو قربنا. واو، جميل خالص. حلو أوي. نلعب بسرعة بسرعة، نجيب جناحها عشان تجيبنا ورد كتير. واو، بسرعة بسرعة بسرعة. قربنا نكسب يا أصحابي. مين بيحب يساعد صاحبنا؟ أنا بحب أساعده أوي. صاحبنا اسمه إيه؟ حد فاكر اسمه إيه؟ اسمه عمر. مين في أصحابي اسمه عمر؟ ايه، خلصنا يا أصحابي، خلصنا، فزنا. ناخد مساعدة نروح نساعد بيها صاحبنا دلوقتي عمر عشان خاطر يزرع شجر وورد وزرع جميل في جنينته الجميلة. لازم يا أصحابي نتعلم نساعد بعض. واو.
احنا عايزين نغير الديزاين، نغير شكل بتاع الكراسي، ممكن نغيرها من هنا. ايه رأيكم نخليها كده جميلة، جميلة خالص. صاحبنا بقى هيقعد كده على الكراسي، لا مش هيقعد. تعالوا نساعده في الزرع بتاعه. الله، شفتوا الورد اللي جبناهوله جميل ازاي؟ ايه رأيكم والشجر؟ ايه رأيكم في ده ولا ده ولا ده؟ معانا 1 2 3. ايه رأيكم نختار 1 ولا 2 ولا 3؟ انا شايف رقم 1 جميل، ورقم 3 جميل برضو. نختار رقم 1. انا حبيت رقم 1. انا اختار رقم 1 يا اصحابي. شوفوا يا صاحبنا بقى الزرع كده بسرعة بسرعة بسرعة. الله جميل. احنا بقى يا عمر اللي هنمشي دلوقتي، وهنجيلك بكرة نساعدك تاني. باي باي يا عمر.